ايوه ايوه. جابوا جاهزة؟ ايوه ايوه. الله يجزيك كل خير يا ابو حسن. الله يجزيك، والله ماني عارف كيف بدي ارد جمالك. كيف بتعرف من اول ما حكيت لي ابعث الرسالة لخمس اشخاص وخلال 5 دقائق بيجيني خبر مفرح بعتها على طول. الله يسلمك، والله بعد دقيقتين بالضبط، دقيقتين اجاني خبر انفجرت انبوبة غاز دار عمي وراح. الله يسلمك، الله يسلمك ويبارك. وبعد 3 دقائق بالضبط، 3 دقائق اجاني خبر اخوي وعياله جايين من السعودية عملوا حادث كلهم راحوا فيها الا ولا نزل. والله ماني عارف كيف قلب جمالك يا ابو حسن. واخر شيء بعد 5 دقائق اجاني خبر انه ابوي صابت جلطة ومات على طول. والله يعني بتعرف يا ابو حسن، لو ربنا فتح قلبك وشرح صدرك وقلت ابعتها ل 50 واحد ان كان قضيت على العيلة كلها. والله والله خير. تفضل. شوف بدي ادخل مستشفى كفاية انتم. اليوم ممنوع الدخول. ليش ممنوع؟ ممنوع الدخول، عندنا ضيوف مهمين. تفضل. يا اخي ضيوف مين؟ ضيوف مهمين. انا هون منظم الاحتفال. انت منظف الحمام؟ منظم الاحتفال. احتفال شو؟ احتفال صالون الصيفي. صالون؟ هو الصالونات بطلوا بس الستات صاروا يسووا احتفالات. صالون الصيفي الثقافي، في كاتبين وشعراء، في ناس كبار. ايوه ايوه، هذا تبع عمر القاسم. ايوه بالضبط. انت احكي لي عني بدخلني على طول. يا عم على عيني وراسي، بس اليوم عندنا ضيوف مهمين ومش راح اقدر ادخل. ومين هم الضيوف المهمين؟ عندنا ضيوف مهمين وعندنا نقيب الفنانين، مشان هيك ما بقدر ادخل اي ناس الا بدعوة رسمية، سمعت؟ نقيب الفنانين؟ اه. طب وشو بيشتغل هذا النقيب؟ شو بده يشتغل نقيب؟ طبيب؟ نقيب نقيب. وشو اسمه؟ ساري. ساري وين الناس مروحة؟ ساري الاسعد، ساري الاسعد يا حاج. الله يسعدك كمان وكمان. عرفته؟ إيه طبعا يا زلمة، انا اللي وصلت للمنصب. اوف انت؟ انا ليش مش مصدقني؟ كيف يعني صوتت له بالانتخابات ولا دعمته؟ شو سويت له بالضبط؟ اولا انا جيت ليلة القدر وطلبت من ربنا يجيب نقيب الفنانين يخدم الفن الاردني والفنان الاردني، وربنا استجاب على طول. بجوز. شو يعني مش مصدقني؟ طيب مصدقك ولا مش مصدقك؟ مش موضوعي. اليوم عندي احتفال مهم مش راح اقدر ادخلك، سامحني لو سمحت. يا عمي ما بصير، هي دخلني زي هالناس، كل الناس دخلوهم ولا انا واقف برا. طب اسمع، بسألك ثلاث أسئلة، إذا جاوبت بدخلك ممكن أربحك معي. ايه طيب اسأل، انا شاطر، اسأل. طبعا مين أحلى فاروق أيدن؟ نانسي عجرم ولا أحلام؟ لا يا اخوي ما بتدخل في السياسة. سياسة مين؟ بقول لك مين أحلى؟ نانسي عجرم ولا أحلام؟ بعدين المدام مش موجودة، قل لي. مين أحلى؟ قمر الصفدي. طب سؤال سهل، مين رئيس أمريكا؟ في خيارات؟ بدك على خيارات؟ كل الناس بتعرفه، يعني أنت لازم تكون تعرفه. ليش هو كان محمد العبادي ولا مازن عجاوي؟ لا يا عمي انت اليوم شكلك بدك تقززني. اسمع بعطيك سؤال اخير، جاوبه بلكي وضحتك معك. شو بتعرف عن التعاون؟ يا زلمة انا طول عمري بتعاون، انا بحب التعاون، انا في دم التعاون. هات اعطينا امثلة، يعني بتتعاون. بالحي وبالبلد وبالبيت وكل شيء. والله؟ اعطينا امثلة. يعني مثلا انا بحط زبالة باب البيت والجيران بكبوها. تعاون في المجتمع. ما شاء الله عنك. وبعدين في البيت. تعاون في البيت. المرأة بتطبخ وانا.